اقول لك الوضع ما عاجبني بالشركة، كلش ما عاجبني. احس بارباحنا جاي تقل. صدق ايش قد ارباحنا بهذا الشهر؟ شلون؟ 10 مليارات بس؟ شنو المهزلة هاي؟ Okay، بعدين نجي ونتحاسب. سيدي، ابو كرار جاي يرمش عليه. يا ابو كرار هذه؟ حيدر العبادي سيدي. دعوفه، فارغ لنا هسه. اوقف اوقف يمك. سيدي، اجي وياك؟ لا لا، نزلني وروح. واخيرا يا اخي، تعبتنا، ما بقى شيء وما سويناه على مود نتخلص منك. دزينا لك 4 مليارات وقلت قليلة، قلنا ما يخالف، دزينا لك أكثر وما رضيت. يا أخي، شو نسوي لك على مود نرضيك؟ مو موتتنا، لكن أخيرا تخلصنا منك، من طلباتك اللي ما تخلص. احسنت، قدرت تلزمني وانت عجبتني بصراحة. كم مرة حذرتك لا تتلاعب بي، ورحت انت الافندي خطفت واحد من جماعتي. تدري بيا كلش زين، ما احب واحد ياخذ شغله من عندي. دورت عليك بكل مكان، ما قدرت القى مكانك، وانت سهلتها علي وجبتني هنا بيدك.